استريح. اتفضل. سلامتك يا حبيبي. سلامتك. عيني. شفت يا حضرتك، كونك بتغير على كريمة فدي مكشوفة، مفيش لزوم تخبيها. وخبيها ليه؟ بنت عدتي لازم اتحر عليه كده يعني يهمك ان كريمة ما تتجوزش الجدع ده اللي خطبها؟ هو يقدر يتجوزها؟ وانا رحت فين؟ ده انا اقتل، ده انا اذبح، ده انا اطير فيها رقاب. اسمع بقى وفهمني كويس، ابو خطيبها راجل ارستقراطي زي انا، ويهمه ان ما يناسبش حد الا من درجته، وهو طبعا فاهم انها بنت غنيه جدا. فاذا قدرت انك تخلي اهل البنت واصدقائها واصدقاء اصدقائها يروحوا له السرايا الليله دي دلوقتي حالا، الجوازه هتبوظ وتحتفظ انت بعروستك واحتفظ انا بكرامتي. ده انا هخليها لهم ليله مشندله. يا ست ذنوبه، يا ست ذنوبه، اتفضل يا ست ذنوبه يا معلمه. حبيبتك هتتجوز الليله وبعتين الاستاذ ياخد الحبايب كلها ويحضروا الفرح. يا بقك اللي بتنقط شهر، يا منصتك اللي بتنقط عسل مكرر، يا اخويا بركه اللي ربنا هداك وشال زلاخه مخك. خير يا معلمه؟ اللي يحب الدكتوره ويحب يحضر فرحها على الدكتور ست ولا راجل يتفضل يجي الليله كده والله عاد الضيوف حضروا وصاحب البيت لسه ما شرفش. الكوافير عطلوا. الغريب حمدي ده عجيب خالص، عزمنا وما نعرفش سبب العزومه دي. هو يكون في انتخابات جديده في الكليه. انتخابات ايه يا شيخ؟ اهلا وسهلا. اهلا اهلا. فرصه سعيده، احنا اتشرفنا جدا. اهلا وسهلا. هو حمدي مش هنا ولا ايه؟ زمانه جاي، هو كلفني ارحب بكم بالنيابه عنه. اهو جه. اهلا. كريمة. اهلا وسهلا. والدي. شرفتني. ما تروح تحيي ضيوفك. سيبها انت، انا هقعد معاها. اتفضل. بقى كده يعني اصطلحتوا يا نمس؟ يا اخي بطل تقليعك بقى، تسيبنا ساعه لوحدنا. يا جماعه البيت بيتكم، عن اذنكم. واشمعنى اخترت الطب وما دخلتش الحقوق مثلا؟ في ظروف عائليه. اجيب لك ايه يا كريمه؟ شاي، هات لها شاي. ايه الظروف العائليه دي؟ كام حته سكر؟ اوه 2. لازم بقى في محامين كتير في العيله، قاموا حبوا تطلعي انت دكتوره. 2 شاي عند بابا اوان. بعدين وانتوا ساكنين في الزمالك من زمان؟ من زمان قوي، دي مولوده هناك. والدي كان موظف مش كده؟ ايوه كان موظف. يعني كان موظف كبير قوي في السلك السياسي. الشاي ما جاش. ايوه صح يا ولد، فين الشاي؟ روح هات الشاي. جاي حالا يا بابا. روح روح. في جماعه جيرانكم اصحابي قوي. مين؟ الاستاذ ياسين مستشار النقد. ساكن فين؟ جنبكم في الزمالك. ما انا عايزه اقول لحضرتك. الشاي وصل. وبعدين معاك، هات يا اخي. احنا كنا بنتكلم في ايه؟ جاركم الاستاذ ياسين. كريمه ما بتختلطش باي حد من جيرانها. وبعدين معاك، هم مش كل دول اصحابك يا اخي؟ ايوه. سيبنا لوحدنا نروح لهم شويه، بدي اتكلم معاها على رواقه، فرقنا حبه. حاضر بس ايه يا اخي؟ اقول لك احنا نسيبك الحته بحالها. يلا بينا يا بنتي، يلا. دي حاجه تفلق. خليها